أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه. أرأيت من اتخذ إلهه هواه. أفأنت تكون عليه وكيلا. أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل. ولو شاء لجعله ساكنا. ولو شاء لجعله ساكنا. ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.